كوندي يتلقى خبرا صادما بعد فوز برشلونة على بيتيس. تلقى جول كوندي مدافع برشلونة خبرا صادما رغم فوز فريقه على بيتيس واقترابه من حسم لقب الدوري الإسباني. وكانت مباراة الفريقين على أرض ملعب كامب نو قد انتهت برباعية لبلوجرانا سجلها كل من أندرياس كريستنسن وروبرتا ليفاندوفسكي وفينيا. منزل كوندي يتعرض للسرقة. وبحسب تقرير نشرته صحيفة سبور الكتالونية نقلا عن صحيفة موندو ديبورتيفو، فإن المدافع الفرنسي كوندي اكتشف بعد نهاية اللقاء أن منزله تعرض للسطو حينما كان في الملعب. ذكر التقرير أن كوندي أبلغ الشرطة بعد معرفته بما حدث في منزله وأبلغ النادي أيضا. وشددت الصحيفة على أن الإدارة الكتالونية تكون منفتحة دائما لمساعدة اللاعبين في هذه الحالات. ولم يكن كوندي هو أول لاعب يتعرض للسرقة من لاعب برشلونة، ولكن تبقى الحالة الأكثر خطورة من نصيب أوباميانج الذي تعرض للاعتداء مع زوجته في سطو مسلح نفذه 4 مقنعين. وتضم قائمة لاعبي برشلونة الذي تعرضوا للسرقة كل من أنسو فاتي وصامويل أومتيتي وجوردي ألبا ولويس سواريز وأرثر ميلو وفيليبي كوتينيو وكيفين برينس بواتينج. Bossing up the city, that's a big move. Niggas, we don't even fuck with getting M's too. Just know we could cut that off again too. Sparkle up the wrist, now that's a big move. Things going my way, big move. Exotic up the driveway, big move. Double up